قبل ما تأسس لبنان الدولة وصار عنده كيان سياسي وحدود جغرافية واضحة بال 1920 وصار مستقل بال 1943، كانت المناطق اللبنانية بتخضع سياسيا واقتصاديا للمستعمر شو ما كانت هويته، كما انه كانت بتكبر وبتصغر حدود الجغرافية لهالمناطق بحسب التنظيمات الإدارية للمستعمر. مشان هيك فينا نعتبر انه قبل 1920 ما كان في كيان سياسي للبنان ولا حدود واضحة، وعلى ضوء هالحقيقة ما كان في تاريخ سياسي مستقل للبنان بالعصور الوسطى والحديثة. وقبل هالتحديد الجغرافي للبنان ككيان سياسي مستقل، كانت المناطق اللبنانية موزعة بين متصرفية جبل لبنان وولاية بيروت ودمشق، وقبلهم وإذا بنرجع لورا بعد كانت الإمارات الإقطاعية اللبنانية تكبر وبتصغر حدودها بحسب الظروف. ومن سنة 1861 وبموجب النظام الأساسي اللي تم توقيعه من قبل لجنة دولية، انعطى جبل لبنان استقلالية داخلية برئاسة متصرف عثماني، وهيك صار جبل لبنان عنده حدود جغرافية وكيان سياسي وعنده حكومة وإدارة ومدارس وتنظمت أموره ومؤسساته وتحدد تاريخه. بس لبنان الجديد اللي تأسس سنة 1920 ضم عكار وطرابلس والبقاع وبيروت وجبل عامل، وبما انه كان لجبل لبنان كيان سياسي سمت هالمناطق اللي تم ضمها لإله بالملحقات، وما تغير الوضع بشي غير انه وسعت الرقعة الجغرافية اللي كان اسمها جبل لبنان وصار اسمها لبنان الكبير. المشكلة اللي صارت أمر واقع إنه تاريخ جبل لبنان اللي هو جزء من لبنان وحجر أساسي بتكوينه انلزق وتعمم على الملحقات اللي هن كانوا برات حدود المتصرفية، وبما إنه هالملحقات اللي صارت مناطق لبنانية ما كان عندها الاستقلال الجزئي اللي كان عنده إياه جبل لبنان من خلال المتصرفية، انترك تاريخ هالمناطق بالعتم. مش ضروري يكون الحق على حدا، ممكن كانت غلطة بس صار واضح انه هالغلطة لهلأ ما تعالجت. وبعد استقلال 43 اجيال بحالها كبرت ما بتعرف شي عن مناطقها وعن تاريخها، كل اللي بتعرفه هو تاريخ جبل لبنان، واكتر من هيك بتحس حالها مش معنية. فمش عجيب ملاحظة ضعف المواطنية بلبنان، ومش عجيب كمان ملاحظة حب اللبنانيين للخارج، طالما انه عنا نقص بفهم معنى المواطنة ومعنى المصير المشترك. اكيد وبدون جزم ما في يعمم على الكل، بس مثل ما انك شايفة بعده التاريخ بلبنان بيعتمد تاريخ الطائفة، وهيدا حق علمي ما في شك. فيك تدرس وحلال عليك ولك علميا انك تدرس تاريخ طائفة، بس كمان ما في شك انه عنا نقص كتير كبير بالتاريخ الوطني المشترك اللي بيجمع وما بيفرق. وكل شي درسناه بالمدرسة وعم ندرسه لهلا هو أحداث صارت لحديث 1943، أما بعد 43 وحرب لبنان وكأنه شي كابوس، نمنا وقمنا من النوم كش برا وبعيد وكفينا حياتنا طبيعي. وهلأ صار واضح للكل إنه اللبنانيين اللي جمعتهم الظروف بال 1920 وأخذوا استقلالهم بال 1943 ما قدروا بالحد الأدنى يتفقوا على أسطورة تجمعهم. حتى الأسطورة التأسيسية اللي بلشنا ننبش عليها بعد إعلان دولة لبنان الكبير بال 1920 انبنت على مغالطات تاريخية وافترضت إنه التعميم هو اللي رح يجمع، واللي صار هو العكس تمام. صارت تبعد الأجزاء اللبنانية عن بعضها، وراحت كل طائفة خوفا على الكيان اللبناني برمته تحبك أسطورة عزوقة، وانتهت القصة بحرب ما بتخلص. وبهيك جو بتلاقي حالك قدام تاريخ مجزأ، تاريخ مناطق، تاريخ طوايف. أما الحل بيكمن بأنك تروح بتطرف صوب العلم وتنبش على الحقيقة، والحقيقة اللي بيفرضها العلم، وتترك على جنب الأفكار المسبقة والخلفيات على أنواعها، أفكار دينية، أفكار إيديولوجية، أفكار الطائفة، أفكار الحزب، إلى ما هنالك. والهدف واحد: تاريخ لبنان لكل اللبنانيين، موضوعي بالاعتماد على الحقائق حتى لو أدت لنتائج بتتخالف مع قناعاتك المسبقة. غير هيك بيكون بعدك رايح صوب التعصب، وتعصب بنجمة، أي تعصب مبتذل.